السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في منصة دوتمير. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن حاجة مهمة جدا جدا جدا، هتفضل معانا من أولى كلية لغاية حرفيا دكتوراه. نيرسينج كير بلان أكتر حاجة بتوقع درجاتكم، ومشكلتها بقى لو أنا الدكتور سألتني في الأورال عن نيرسينج كير بلان، لو انت مش فاهم هيبان جدا اللي انت مش فاهم ومش هتاخد درجة. فركزوا معايا جدا، لان الهدف من حلقة النهاردة مش ان انا اشوف نيرسينج كير بلان جاهزة واكتبها، لا، انا عايزة افهم ازاي اعمل نيرسينج كير بلان لاي نيرسينج دايجنوزس. فتابعوا معايا وركزوا كويس جدا، وتحدي ان شاء الله لو ركزت معايا على كل اللي هقوله مفيش اي نيرسينج دايجنوزس او نيرسينج كير بلان هتقف معاك. نيرسينج كير بلان بتتكون من 5 حاجات اساسيه، فقاعده النهارده 5 في 2. 5 في 2 ليه؟ لان ال5 مكونات دول في كل مكون فيه حاجتين، الحاجتين دول حرفيا لو فهمتهم مفيش اي نيرسينج كير بلان هتقف معاك. فركزوا كويس معايا، يا ترى ايه هما ال5 حاجات اللي مكونات النيرسينج كير بلان؟ نيرسينج كير بلان اول حاجه اسسمنت، تاني حاجه نيرسينج دايجنوزس، تالت حاجه اكسبكتد اوتكم، رابع حاجه نيرسينج انترفنشن، واخر حاجه ايفالويشن. انا مش عايزاكم تحفظوا، نفهم. انا عندي بيشنت عنده مشكله، فبديهي جدا هقيم المشكله دي قبل ما اعمل اي حاجه. فاول حاجه هعملها في النيرسينج كير بلان الاسسمنت. تاني حاجة هعمل النيرسينج دايجنوزس بتاعي، وده اللي بتقعوا فيه وبتوقعوا نفسكم، لانكم بيبقى واضح جدا ان انتوا ما انتوش فاهمين يتعمل ازاي النيرسينج دايجنوزس، وده اللي هنتكلم فيه دلوقتي بالتفصيل. expected outcome، ايه هي الاهداف المتوقعة من النيرسينج كير بلان اللي انت عملته؟ نيرسينج انترفنشن، ايه هي بقى الشغل او الافعال اللي انت هتعملها علشان تحل المشكلة دي اللي عند البيشنت. اخر حاجة evaluation، هتعمل تقييم للخطة بتاعتك، يا ترى الخطة بتاعتك نفعت ولا ما نفعتش، يعني في تحسن بالخطة بتاعتك دي ولا البيشنت مفيش تحسن. ودلوقتي هنطبق القاعدة بتاعتنا 5/2. عندي 5 مكونات، في كل مكون فيه حاجتين. اول حاجة الاسسمنت، الاسسمنت بيتكون من حاجتين اساسيين ما ينفعش ابدا ما تكتبهمش في الاسسمنت. هناخد المكون الاول وهناخد جمله ثابته لاي نيرسينج كير بلان، والمكون الثاني برضو هناخد جمله ثابته تنفع لاي نيرسينج كير بلان، وبالتفصيل دلوقتي. بعد كده النيرسينج دايجنوزس، واكتر حاجه بتتلخبطوا فيها هناخد الشكل الاول ازاي بيتكون وازاي اعمله وازاي اكون فاهماه، وده اكتر حاجه بتتعبني واكتر حاجه بتوقعوا نفسكم فيها. فخلوا بالكم وركزوا معايا. يبقى النيرسينج دايجنوزس له شكلين، الشكل الاول هناخد مكوناته ونفهمه ازاي جه. تالت حاجه اكسبكتد اوتكم، لها برضو جملتين جاهزين وهناخدهم دلوقتي بالتفصيل. نيرسينج انترفنشن له شرط لازم تكون فاهمه كويس جدا عشان النيرسينج انترفنشن تكون فاهمها، وله صفات معينه وهقول لكم بتقعوا فيها في ايه في الصفات دي، وهناخد دلوقتي ايه هو الغلط اللي بتغلطوا فيه. evaluation ليه جملتين ثابتين برضو ينفعوا مع كل نيرسينج كير بلان. فركزوا واحده واحده ان شاء الله هنفهم. دلوقتي هناخد اول مكون معانا الاسسمنت، بيكون من حاجتين ما ينفعش اي نيرسينج كير بلان تنساهم، يعني ما ينفعش تكتب مكون واحد بس، الاتنين مرتبطين ببعض وبيكملوا بعض، فلازم الاتنين يتكتبوا، ولازم حاجة تتكتب قبل التانية. ساعات بتغلطوا فيها اللي هي، طيب نعرف المكونات واقول لكم بتغلطوا في ايه. الاسسمنت بيكون من حاجتين، subjective data وobjective data. subjective data وobjective data. subjective data ده اللي المريض هيقولهولي، انت هتسأله مثلا على سبيل المثال، يا عم محمد انت جاي المستشفى ليه؟ ايه اللي وجعك؟ ايه المشكلة اللي تعباك؟ ايه اللي انت حاسس بيه دلوقتي؟
واما بنيجي بنسأل سؤال مفتوح، مش سؤال مغلق. يعني ايه سؤال مفتوح وسؤال مغلق؟ سؤال مغلق يعني بسأل سؤال حد يقول لي اه او لا، انا مش عايزه كده، انا عايزاه يحكي ويوصف لي الألم او المشكله اللي عنده. وتاني مكون معانا الاوبجكتيف داتا. في الاوبجكتيف داتا انا هبتدي افحص واعمل تقييم للمريض بنفسي. يبقى السبجكتيف داتا ده الكلام اللي المريض هيقوله لي، الشكوى بتاعته. الاوبجكتيف داتا الفحص بتاعي بناء عن شكوى المريض. ايوه هي الحته دي اللي بتقعوا فيها. ما ينفعش ابدا اكتب الاوبجكتيف داتا قبل السبجكتيف داتا. ليه؟ هو انا هعمل تقييم لايه وانا ما سمعتش المشكله؟ فبديهي جدا ان انا بسمع شكوى المريض وبناء على شكوته هبتدي اعمل تقييم للشكوى بتاعته. فاول حاجه بكتب السبجكتيف داتا اللي هي شكوى المريض. طيب انا عامله جمله ثابته تنفع مع اي نيرسينج كير بلان. هنكتب في خانه الاسسمنت اول حاجه subjective data نقطتين، بيتي اللي هي البيشنت. بيشنت said that، يعني البيشنت بيقول لي that أن he has، هو has يعني عنده، وابتدي اكتب بقى الشكوى بتاعته. حطيت نقط ليه؟ لان انا عندي كذا مشكله، فمش كل المشاكل هيبقى لها subjective data ثابته. دي باجه ينفع اكتبها في السبجكتيف داتا، واشوف بقى مثلا هل اللي عنده مشكله في صدره هيبقى زي اللي عنده مشكله في البطن، زي اللي عنده مشكله في القلب؟ لا، لكن ينفع الجمله دي اكتبها مع اي نيرسينج كير بلان. patient said that he has، البيشنت بيقول لي انه هو عنده كذا، واكتب بقى الاوبجكتيف داتا by observation found that، يعني بواسطه الملاحظه والفحص وجدت ان، واكتب بقى انت وجدت ايه. في حاجه بقى مهمه في الاوبجكتيف داتا، ممكن اعمل بالاسكالتيشن، يعني افحص بالاسكالتيشن بالسماعه، بالبيشن، بركشن اللي احنا كنا اخدينها في محاضره الهيلث اسسمنت. مش شرط تبقى بالملاحظه فقط. بحب جدا كده ان انتوا تطبقوا كل حاجه خدناها، مش اوبزرفيشن بس. مش شرط ان انت بتلاحظ بس، في حاجات لازم تشخص بايديك، تعمل بركشن، تعمل بالبيشن، تسمع بالاسكالتيشن، بالسماعه الطبيه. فاستخدموا كل حاجه خدتوها في سنه اولى، وده اللي انا بقوله، محاضرات سنه اولى اوعوا ترموها، تحتفظوا بيها. محاضره الهيلث اسسمنت هتفضل معانا طول عمرنا حتى في الدكتوراه. فدي باجه ثابته. متغير ده ممكن اعمل بالبيشن، بركشن، فاوند ذات، انا وجدت كذا، واكتب بقى انا لقيت ايه. يبقى في الاسسمنت لازم الاول اكتب السبجكتيف داتا، شكوى المريض، patient said that he has، واكتب هو ايه الشكوى بتاعته. objective data by observation، او ممكن by palpation او by percussion، found that وجدت ان، وابتدي ايه، وابتدي اكتب. دي بقى ثابته ينفع اكتبها في اي اسسمنت. الغلطه اللي بتغلطوا فيها ساعات بتكتبوا الاوبجكتيف داتا قبل السبجكتيف داتا. كده انا خلصت الاسسمنت. تاني حاجه النيرسينج دايجنوزيس. ركزوا بقى بالله عليكم عشان بشوف مواهب. والنيرسينج دايجنوزيس لو غلط اي حاجه بعديه غلط، لان ده الاساس اللي انت هتمشي عليه. فلو الاساس غلط اي حاجه بعديها غلط. اول حاجه لازم نعرفها، النيرسينج دايجنوزيس ليس هو الميديكال دايجنوزيس. لما بجيب الفايل بتاع البيشنت بيبقى مكتوب الميديكال دايجنوزيس، التشخيص الطبي. التشخيص الطبي حاجه والتشخيص التمريضي حاجه. دي اول قاعده لازم تعرفوها. ما ينفعش الدكتور كاتب تشخيص طبي تروح كاتبه. انا مش دكتور، انا تخصصي تمريض، فلازم اعمل تشخيص تمريضي. هو الدكتور كلية طب فتخصصه طب، فكاتب تشخيص طبي. دي اول معلومة لازم نعرفها، ان النيرسينج دايجنوزيس ما هوش الميديكال دايجنوزيس. ودلوقتي هنشوف مع بعض ازاي الميديكال دايجنوزيس هيتحول لنيرسينج دايجنوزيس، وازاي هقدر اجيبها وهجيبها منين. على سبيل المثال نمونيا. نمونيا يعني ايه؟ التهاب رئوي. ده ايه؟ ده تشخيص طبي، ده
تشخيص طبي. ينفع اكتبه؟ لا ما ينفعش اكتبه. طيب هيتحول الى ايه؟ هيتحول الى ineffective airway clearance. طيب الجملة دي يا دكتور انا جبتها ازاي؟ هجيبها من ناندا. ناندا دي ايه؟ ناندا ديت اختصار لمنظمة عملت كل النيرسينج كير بلان. طيب هجيبها ازاي بقى يا دكتور؟ هكتب نيرسينج، هدخل على جوجل طبعا، هعمل ريسيرش على جوجل، هكتب نيرسينج كير بلان اوف للتشخيص بقى اللي انت عايزه، اللي هو مثلا على سبيل المثال نمونيا، يعني هكتب نيرسينج كير بلان اوف نمونيا according to ناندا. اول ما هبحث عليها هلاقي بقى كل حاجه على النيرسينج كير بلان اللي خاصه بايه؟ اللي خاصه بالنمونيا. فهلاقي النيرسينج دايجنوزس الصح. statement of nursing diagnosis، جمله النيرسينج دايجنوزس هي لها جمله، لها جمله، والجمله دي بتتكون من 3 حاجات، وده بقى اللي بيفرق ان الطالب فاهم وحد كاتب وخلاص. طيب احنا في الستيتمنت اوف نيرسينج دايجنوزس عندي كذا شكل. الاشهر اللي احنا بناخده في كليه التمريض عندي شكلين اساسيين، هناخد كل شكل وازاي هنعمله وبيتكون من ايه، فركزوا. الستيتمنت اوف نيرسينج دايجنوزس الاشهر عندي البروبلم فوكس دايجنوزس، نيرسينج دايجنوزس، وباسبل نيرسينج دايجنوزس. ده ليه جمله وشكل، وده ليه جمله وشكل، هناخده دلوقتي بالتفصيل. اول شكل معانا للنيرسينج دايجنوزس لازم يتكون من 3 حاجات اساسيه: المشكله، وبعدين سبب المشكله، وبعدين ايه هي الاعراض اللي ظهرت للمشكله دي. المشكله، وبعدين سببها، وبعدين ايه هي الاعراض اللي ظهرت للمشكله دي. طيب يلا نشوفها. البروبلم، وبعدين هنكتب related to، يعني هكتب اول حاجه المشكله اللي هي النيرسينج دايجنوزس، التشخيص التمريضي اللي انا لقيته فين؟ لقيته في ناندا. وبعديها related to، يعني المرض ده او المشكله دي ظهرت نتيجه الاتيولوجي اللي هو السبب، as manifested by، يعني ظهر على شكل اللي هو الساين والسيمبتومز. مش فاهمين يا دكتور؟ يعني على سبيل المثال النمونيا اللي احنا خدناها دي المشكله، وبعدين اساسي بعد المشكله بكتب كلمه related to، بعد related to هيقول لي السبب، سبب المشكله اللي كان فيه اتكون الافرازات في الرئه. طيب as manifested by دي برضو ثابته بلاقيها في اي جمله، ظهرت على شكل ايه؟ crackles، اللي هي لما بسمع بالاسفلتيشن احس ان في صوت فقاقيع. يبقى اول جمله في النيرسينج دايجنوزس لازم يبقى فيه مشكله وبعديها ثابته related to، بعد كلمه related to هيقول لي السبب اللي هو لقيت فيه سكريشن كتير على الرئه as manifested by crackles، اللي هي صوت ايه؟ صوت الفقاقيع ناتجه عن تكون السكريشن فين؟ في الرئه. يبقى اول جمله المشكله اللي هي النيرسينج دايجنوزس، بعديها ده ثابت related to، بعد related to هلاقي ايه؟ يبقى المشكله دي ناتجه عن اللي هو السبب الاتيولوجي as manifested by، اللي هو بعديها يبقى ايه؟ الساين والسيمبتومز. يبقى ايه الثابت عندي اللي لازم يبقى موجود؟ المشكله دي متغيره بقى حسب المشكله. كلمه related to دي ثابته معايا في اي نيرسينج دايجنوزس. بعد related to هقول لي ايه؟ هيقول لي السبب، سبب المشكله دي ايه؟ as manifested by هيجي بعديها الاعراض والعلامات بسبب المشكله دي. ما ينفعش نيرسينج دايجنوزس ما يبقاش فيه ال3 حاجات دي، وحتى لو لقيتها في ناندا كده لازم تكملها، لازم يبقى فيه مشكله وسبب المشكله وايه هي الاعراض اللي ظهرت بسبب المشكله دي. تاني شكل للنيرسينج دايجنوزس possible diagnosis، مشكله محتمله، هي ما هيش موجوده عنده بس محتمل تظهر، فبلاقي high risk for، بعد كلمه high risk for بيكتب لي المشكله related to كذا. يعني على سبيل المثال مريض دخل عمل عمليه، ف high risk for محتمل يحصل له infection، عدوى نتيجه ايه؟ ان في جرح مفتوح.
طيب ينفع اكتب الهاي ريسك اللي هي الباسبل نيرسينج دايجنوزيس قبل البروبلم فوكس نيرسينج دايجنوزيس؟ استحاله. انا لازم الاول اكتب المشكله الحاضره عندي، وبعد كده اكتب المشكله المتوقعه او اللي محتمل يحصل. فانا عندي شكلين اساسيين نيرسينج دايجنوزيس، اللي هي الشكل الاول والشكل الثاني. الشكل الثاني ما ينفعش ابدا اكتبه قبل الشكل الاول. الشكل الثاني اللي هو الباسبل دايجنوزيس، يعني مشكله محتمله، هي مش موجوده حاليا معايا بس محتمل ان هي تحصل. دي بكتبها ازاي؟ بكتب هاي ريسك فور، بعدين بكتب المشكله related to، بيجي بعدها بيجي بعديها السبب. نيجي بعد كده للاكسبكتد اوتكم، لها جملتين ينفع الجمله دي وينفع الجمله دي. اول جمله ينفع اكتبها patient will accept of improve، وتاني جمله patient will able to. كاتبه نقط لان بتختلف من مشكله لمشكله. يعني البيشنت متوقع يظهر عليه تحسن في كذا، او البيشنت بقى قادر ان هو يعمل كذا، ودايما بتيجي فين؟ في الفيوتشرز، فهكتب will. ورابع مكون معانا النيرسينج انترفنشن. في النيرسينج انترفنشن ده الشغل اللي انا بشتغله بايديا علشان اقدر احقق الاكسبكتد اوتكم من النتائج المتوقعه لمين؟ للنيرسينج دايجنوزيس اللي انا عاملاها، يعني الشغل اللي انا هشتغله. طيب احنا قلنا في كل كومبوننت او كل مكون من نيرسينج كير بلان هناخد حاجتين. في النيرسينج انترفنشن هاخد حاجتين اساسيين اوعوا تنسوها ابدا، لان بتقعوا فيها وبالتاكيد بتقلل في درجاتكم. اول مكون ان في شرط اساسي لازم تعمله في النيرسينج انترفنشن. تاني مكون ان في صفات لجمله النيرسينج انترفنشن. يلا نطبق الكلام ده. الشرط الاساسي في النيرسينج انترفنشن الاكشن لازم يكون related to النيرسينج دايجنوزيس. يعني ايه يا دكتور الكلام ده؟ يعني الشغل اللي انا هشتغله بايديا لها علاقه بالنيرسينج دايجنوزيس اللي انت كاتبها. يعني ايه برضو يا دكتور؟ يعني مثلا ما الاقيش انت بتتكلم عن مشكله في الريسبيراتوري، الاقيك كاتب حاجه على الانكزايتي او الستريس، اللي هو ازاي انت عندك مشكله محدده نيرسينج دايجنوزيس فهتتكلم عن المشكله دي، ما تتطرقش لحاجة تانية أو مشكلة مختلفة تانية. عندي مشكلة، هي دي المشكلة اللي هبتدي أتكلم عنها أو هحلها أو هشتغل لحل المشكلة دي. طيب إيه هي بقى الصفات اللي لازم تكون موجودة في جملة النيرسينج انترفنشن اللي هي statement of nursing intervention؟ 3 حاجات أساسية. أول حاجة appropriate مناسبة. يعني مثلا بلاقي طالب كاتب اخد كوبي بيست اجهزه اصلا ما دخلتش عندنا في مصر كاتبها، اللي هو ازاي؟ انت عندك مريض هنا في مصر كاتب لي جهاز اصلا ما دخلش مصر، اللي هو ازاي؟ او طالب كاتب لي طفل عنده بيبي عنده شهر، ازاي اقول له يقلل اللحوم؟ اللي هو ازاي؟ عنده شهر ازاي يقلل اللحوم؟ انت كاتب وخلاص ما انتش فاهم. فخلوا بالكم من الجزئيه دي كويس جدا، الكلام يكون مناسب للمكان اللي احنا فيه. تاني حاجه لجمله الستيت اوف نيرسينج انترفنشن understanding، تكون فاهمها. بالله عليكم ركزوا في الحته دي. جمله انت مش فاهمها ما تكتبهاش، ما تكتبش جمله انت ما انتش فاهمها. حاول تفهم، مش اللي انا بقى خلاص مش فاهم فخلاص، لا. يعني انا هقول لكم دلوقتي في النصايح احنا هنعمل ايه، بس حاجه انت حاولت فيها كتير وما انتش فاهمها ما تكتبهاش. ما تكتبش حاجه انت ما انتش فاهمها، لان هتتسال فيها ومش هتعرف تجاوب، فهيبان اللي انت كاتب وخلاص. فما تكتبش حاجه انت ما انتش فاهمها. ثالث صفه abbreviate او abbreviation، اختصر في الجمله. يعني حتى لما بندخل على ناندا بنلاقي جمله نيرسينج انترفنشن كبيره جدا، ايه دورك انت بقى؟ لخصها، ما تاخدش زي ما مكتوب بالظبط، لخص الجمله خليها سطر سطرين، لكن ما لاقيش نيرسينج انترفنشن او اكشن واحد 5-6 سطور. ليه ال5-6 سطور دي هو فعل انت عملته ممكن يبقى سطر واحد، فلخصوا. يعني اشتغلوا على الموضوع، مش هاخد الكلام واكتبه بس، وده اللي هناخده في النصايح دلوقتي لخامس حاجه واخر حاجه في النيرسينج كير بلان، evaluation اللي هو التقييم.
تقييمك للخطة بتاعتك، يا ترى حصل فيها ايه؟ عندي جملتين ثابتين ينفع نقولهم في اي evaluation لاي nursing care plan. اول جملة هتقول after giving care، البي تي اختصار للبيشنت. after giving care patient condition was improved، يعني ايه؟ بعد ما عطيت الرعاية للمريض حالة المريض اصبحت ايه؟ فيها تحسن. او هتقول expected outcome، النتائج اللي انا كنت متوقعاها is partially met، اللي يعني جزئيا قابلتها او اتحققت. يبقى انا عندي جملتين اساسيين، يا اما دي يا اما دي، والاتنين ايه؟ صح. ولو انت عملت النيرسينج كير بلان وما حصلش امبروف، هتكتب برضو اللي not امبروف، يعني هتكتب الحقيقي، هتكتب اللي حصل. يبقى معنى كده الخطة بتاعتك ما كانتش صحيحة، او فيها حاجة غلط، او في حاجة او في مشكلة في التشخيص. النصيحة بقى الهامة جدا اللي انا طبقتها عن تجربة، ما بقولكمش كلام كده وخلاص، لا انا طبقتها. اعمل كشكول واكتب فيه نيرسينج كير بلان لكل سيستم. يعني ايه كل سيستم؟ يعني مثلا ريسبيراتوري في مشاكل معينة، فاكتب النيرسينج كير بلان للريسبيراتوري كلها. وبعد كده مثلا الكارديو، هبتدي اشتغل على نفسي. ما تشوفوش حاجه وتكتبوها وخلاص، لا، هاخد وقت. يعني مثلا هقعد مثلا 3-4 ساعات اعصر في دماغي، بس هطلع شغل كويس. يعني مثلا في الدكتوراه لما تتسأل في النيرسينج كير بلان في حاجه معينه وانت فاهم، غير لو انت حافظ بس، والدكتور بيبقى فاهم كده جدا ويبقى واضح جدا. هتتعب شويه، هتاخد وقت، بس هتطلع شغل كويس انت فاهمه وهيوصل للدكتور. اعملوا كشكول لكل السيستم. ريسبيراتوري خلاص، خلصنا الريسبيراتوري، ندخل على الكارديو ونكتب النيرسينج كير بلان بتاعتها. صدقوني انا خلاص بقى، يعني انا الحاجات اللي خدتها في سنه تانية والكشكول اللي انا عملته كنت برجع له وانا في الدكتوراه، متخيلين؟ وبيبان جدا اللي انت فاهم. فحته ان انا يبقى معايا كشكول واعمل نيرسينج كير بلان، بلاش حته ان زمايلي عاملين ملخص فانا هذاكره. انت ابدع وطلع شغل كويس، صدقني ابداعك وشغلك الكويس ده بيبان جدا للدكتور اللي انت فاهم. دي نصيحة مهمة جدا بجد، لو عملتوها تريحكم في السنين اللي بعد كده.